أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين فبأي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فزد
بارك الله فيك. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. الله जिंदाबाद, शान कुरान जिंदाबाद, सलामत कारी साहब. فبأي آلاء ربكما تكذبان. सलामत. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. سبحان الله, سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. سبحان الله, سبحان الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس वाह वाह वाह, क्या बात है. ملك الناس إله الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس سبحان الله سبحان الله. اللهم زد فزد. بارك الله فيك. سلامت رہے. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس سبحان الله سبحان الله. آمنت بالله صدق الله